تونس. تونس يد وحدة. وصل صوتك. نتوجه لإدارة موزايك بجزيل الشكر على الاتفاقية اللي مازلنا كي مضيناها منذ قليل. موزايك نعلمكم انخرطت مع الهيئة الوطنية لمكافحة الفساد في حملة وطنية تحسيسية باش تصير على موجات موزايك إن شاء الله في القريب العاجل لمكافحة الفساد، وعلى غرار بعض زاد كذلك وسائل الإعلام الأخرى اللي باش إن شاء الله زاد فما مفاوضات معاهم، واللي رعاوا بطبيعة الحال أنه هذا مجهود وطني بلاش تطوعي، مجهود وطني تطوعي، وانت سي بوبكر من المتطوعين على طول. ونحب هنا نقول انت عطيت صوتك معناها للحملة هذه وبارك الله فيك.